لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان من أوجب صلاة العيد على كافة المؤمنين بين الكائنة وحرم عليهم الصوم في 5 أيام يوم عيد الأضحية و3 أيام بعده متتالية ويوم الفطر ضيافة من عنده للمسلمين والمسلمات. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان من سبح له السماوات السبع والأرضون السبع والعرش العظيم والكعبة الحسناء والركن والحطيم والزمزم والملتزم ومقام إبراهيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان من تقدس ذاته عن التشبيه والتماثيل. سبحان من تنزه صفاته عن التغيير والتبديل. سبحان من تعطف على البرايا بالكرم والجود وتكفل بالأرزاق العباد لأنه الملك المعبود. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أوصيكم أيها الناس اعلموا أن الله تعالى فرض عليكم الحج بشرط الاستطاعة وأوجب الأضحية لطفا وكرمة وكرامة فاجعلوها براقا ومطية ليوم الحسرة والندامة. روي عن زيد بن أرقام رضي الله تعالى عنه قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ما هذه الأضاحي؟ قال سنة أبيكم إبراهيم. قال فما لنا فيما يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال بكل شارة حسنة سمنوا ضحاياكم فإنها على الصراط مطاياكم ولا تذبحوا عجفاء ولا عرجاء ولا عوراء ولا مقطوعة الأذن ولا واحدة. وعن كل واحد منكم شاة سواء كانت ذكر أو أنثى أو سبع البقرة أو الإبل. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وكبروا عقيب الصلاة المفروضة عن قدر عرقة إلى عصر الثالث من أيام التشريق. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. الحمد لله حمدا كثيرا وسبحه بكرة واصيلا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له سميعا قديرا. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله مخاطبا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. خصوصا منهم على سهر صاحب النبوة أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وحفظ رضي الله تعالى عنهما وعلى الفارق بين الباطل والصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى خاتم المصطفى صاحب الإيقان أمير المؤمنين ذي النورين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنهما وعلى آل المسلمين سبيل الله الغالب عامل المؤمنين خبر المصطفى سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى الأزواج المطهرات لذي النبوة وعلى فضلات الرسول سيدة نساء الجنة فاطمة رضي الله تعالى عنهن وعلى ولديها الشهيدين سيد الشربان الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمه صلى الله عليه وسلم المعظمين من الناس الشهيد يحيي حمدا واشفق عباس رضي الله تعالى عنهما وعلى تمام الأشهر المبشرات والتابعين ومن تابعهم أجمعين وعلى المشرفين بالإسلام إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين.
اللهم اهد أئمة المسلمين إلى سنة الرسول والخلفاء الراشدين اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم اللهم انصرهم على أعدائك وأعدائهم اللهم مسك جمع الأعداء وزلزل أقدامهم اللهم ودمر ديارهم وخرب بلادهم اللهم خلق ملكنا وممالك الإسلام اللهم وفق لنا فيها تأسيس أحكام السنة والقرآن وأحكم وادم فيها نظام الإسلام اللهم احفظ المسجد الأقصى اللهم احفظ المسلمين الفلسطين اللهم طهر خواصنا وعوامنا من ذلك الفسق والطغيان وزين ظواهرهم وبواطنهم بآثار الشريعة والإيمان اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأعظم وأكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد يا